الجيش السوري يدخل على وين؟ على العراق، وملاحقة من؟ الحشد المحشي وما شابه ذلك. عشيرة عراقية فقط كفيلة تسيطر على سوريا من الجلاد للجلاد وتحرر لكم الجولان فوق البيعة يا حبيبي. يعني يا جيش السوري جاي تحكي لنا حبيبي عصومي، وينك جيش السوري بعد؟ اللي موجودين اليوم شلة مرتزقة متعددين الجنسيات، شيشاني على أفغاني على أوزبكستاني على طاجكستاني. هذول اللملوم تردونهم يندقون بالحشد الشعبي العراقي وبالجيش العراقي؟ لك مستحيل. شلون تفكيرك وصلك لهالمرحلة يا حبيبي؟ هم السوريين نفسهم ما يفكرون هذا التفكير، يخافون من هاي الفكرة يا عيني. انتم المواطن الجولاني اليوم من يسمع بسيرة مواطن عراقي يسويها تحته ويصير عنده تبول لا إرادي، انه بتردون تندقون بالحشد الشعبي العراقي والجيش العراقي. لك يا baby مد ريولك على قد غطاك يا عيني انت، وبالسلامة اغاتي.